ووصل إلى مقام قاب قوسين أو أدنى. السلام عليك يا بنت نبي الله، السلام عليك يا بنت حجة الله، السلام عليك يا بنت نبي الهدى وسيد البراء ومنقذ العباد من الردى. السلام عليك يا بنت صاحب حق الأمين والشرف الحميد والآيات والذكر الحكيم. السلام عليك يا بنت صاحب المقام المعين والحوض المعروف واللواء المشهور. السلام عليك يا بنت من نهج الإسلام وصاحب الخدمة والإحسان وعلم الصدق والحق والإحسان. السلام عليك يا بنت صفوة الأنبياء وعلمة الأتقياء ومسؤول في السماء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت خير خلق الله وسيد خلق أفضل الحق والملكوت وقربه خزانة الحي الذي لا يموت ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بنت يا سيد الكونين ومولى الثقلين وشفيع الأمم يوم المحشر. السلام عليك يا بنت سيد الأوصياء، السلام عليك يا بنت إمام الأنبياء، السلام عليك يا بنت ركن الأولياء، السلام عليك يا بنت الأصفياء، السلام عليك يا بنت يعقوب الدين. السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين، السلام عليك يا بنت سيد المرسلين، السلام